نبداو في الازاحه ايماج دان بوين بار ان ترانسلاسيون، يعني صوره نقطه بازاحه. اون دون 3 بوين نون الينيي ا بي اي سي، نعطي 3 نقط غير مستقيميه ا و بي و سي. Construire le point D, l'image du point C, par la translation qui transforme A en B, translation du vecteur AB. إذن أنشئ النقطة D صورة النقطة C بالإزاحة التي تحول A نحو B. مني كتعرف كتشوفوا هذا التعبير في أي تمرين une translation qui transforme A en B، ça veut dire من A نحو B، A نحو B بالعربية كنقولوا نحو و B. إذن هذيك لا ترانسلاسيون اللي عرفنا راه هي دو A vers B، يعني بدا ب A وزيد كتب B ودير من الفوق السهم، يعني دو فيكتور AB. هذه هي أول حاجة في التمرين. إلا عرفوا لكم سواتي لا ترانسلاسيون كي ترانسفورم سي اون دي، يعني سي نحو دي، ديريكتومون غادي نقول لو فيكتور لا ترانسلاسيون دو فيكتور سي دي، غنكتب سي دي. بالعربيه ما تخلطوش، بدينا بالسي بالعربيه كنكتبوا من اليمين الى من اليمين لليسار. سي نحو دي كتب سي تبع دي، اذا ترانسلاسيون دو فيكتور سي دي. حنا دابا بغينا نشئو النقطه دي صوره النقطه سي، بمعنى هاد دي est une image. D est une image. Et image de C. مثلا عندنا المتجهة AB هي هذه، عندنا النقطة A وعندنا النقطة B. هذه هي المتجهة AB. جيد. بغينا on veut construire l'image du point C، يعني le point D, image du point C par la translation qui transforme A en B. La translation qui transforme A en B, ça veut dire la translation de vecteur AB. جيد. اش غادي نديرو بلو كومباس؟ غادي ناخدو اولا المسافة AB، راه بغينا نرسمو النقطة D على اساس هي صورة النقطة C بالازاحة، معذرة، بالازاحة ذات المتجهة AB. اذا غادي نمشي انا لهذيك المتجهة AB، غادي نشوف المسافة AB شحال كتساوي بالبركار بلا مسطره بلا جوج. غادي ناخذ المسافه AB، غادي نمشي للنقطه سي اللي بغيت نرسم ليها الصوره ليماج، ناخذ هذيك المسافه اللي هي هذه. جيد. ومن بعد اش غادي ندير؟ جو في تراسي ان ارك، ومن بعد غنجي للنقطه A، غادي ناخذ ليا المسافه، معذرة، غادي ناخذ ليا المسافه AC شحال كتساوي، ودابا نمشي لوطر بوين بي، وغادي عاوتاني غادي نرسم ان ارك. لاحظوا جيدا، خدينا المسافه، دابا نحيدو عليا هذا لو كومباس، خدينا المسافه AB بما ورسمنا ان ارك من النقطه سي، عاوتاني خدينا المسافه AC، رسمنا ان ارك من النقطه B. النقطه ديال التقاطع ديال هادوك جوج لي زاك هي النقطه D. هذه هي النقطه D. ودابا اش غادي نديرو؟ غادي نربطو النقطه on va lier les deux points C et D. جيد. اذا هاد المتجهه هادي فوالا رسمنا دي صورة النقطة C بالإزاحة ذات المتجهة AB. ماذا تلاحظون؟ راه بحال رسمنا مستقيم يمر من C يوازي المستقيم AB. إذا رسمنا مستقيم، إذا المستقيم AB يوازي المستقيم CD،
المسافة أ بي كتساوي لينا المسافة سي دي، وعندنا لي دو فيكتور أ بي اي سي دي اون لو ميم سونس، بمعنى عندهم نفس المنحى، من A نحو B، de A vers B، de C vers D. Cela veut dire de la gauche vers la droite. إذا AB كتساوي لينا، بمعنى المتجهة AB كتساوي لنا المتجهة CD. إلا جينا كملنا رسمنا الشكل BD و AC غادي نلقاو متوازي الأضلاع. قلت لكم قبيله في القاعدة، إلا عندنا ضلعين متقابلين متوازيين ومتساويين، لاحظوا جيدا A B كيوازي سي دي و A B كيساوي سي دي، بمعنى أن A B D C est un parallélogramme متوازي أضلاع. واش مفهوم طريقة إنشاء صورة نقطة بإزاحة؟ Est-ce que vous avez bien compris comment construire l'image d'un point par une translation؟ دابا شفنا طريقة إنشاء صورة نقطة بإزاحة. On va construire le point D, l'image du point C, par la translation qui transforme A en B. Cela veut dire la translation du vecteur AB. Autrement dit, on va tracer une droite passant par le point C parallèle à AB. يعني غادي نرسموا واحد المستقيم يمر من C ويوازي المستقيم AB. وغادي ناخذوا هاد المسافة AB ونجيو النقطة C، ناخذوا حنا هذيك المسافة ونحدد النقطة. إذا غادي نحددوا هذيك النقطة على اساس النقطه غادي تجي هنايا، انا غير رسمت على الله، غتجي هنايا. اذا النقطه دي هي هذه، غادي نرسم المتجهه سي دي. اذا ا بي كتساوي لنا المتجهه سي دي. ملاحظه، عندنا المستقيم ا بي يوازي المستقيم سي دي، عندنا المسافه ا بي كتساوي لنا المسافه سي دي. اذا و ا بي و سي دي لهما نفس المنحى، ا بي اي سي دي اون لو ميم سونس. إلا كان عندنا متجهتين متساويتان، عندنا A B إيكال سي دي، المعنى بأن حتى لو فيكتور AC إيكال لو فيكتور BD. علاش؟ لأن هاد A B D C est un parallélogramme. هاد لو فيكتور AC كيساوي لنا لو فيكتور BD، حيث المسافة AC كتساوي لنا المسافة BD. المستقيم AC يوازي المستقيم BD وعندهم نفس المنحى. A, le vecteur AC, le sens de A vers C, يعني من الأعلى إلى الأسفل. Le vecteur BD, le sens du haut vers le bas، من الأعلى نحو الأسفل، يعني عندهم نفس لو سونس. إذا AC كتساوي لنا BD، يعني في متوازي أضلاع دون ان باراليلوغرام، مثلا ABDC، AB إيكال CD. غتشوفوا المنحى، ماشي تقولوا AB A B كتساوي سي دي تقولوا A B كتساوي دي سي، لا، عندنا لو باراليلوغرام A B دي سي، كنكتبوا هكذا بالترتيب A B دي سي. هاد A B هادي راه ماشي كتساوي دي سي، لا، كتساوي سي دي. بالعكس غتشوفوا غترسموا الشكل A B كتشوفوا المنحى فين كاين المنحى. A B كتساوي المتجهه سي دي، المتجهه A C كتساوي المتجهه البي دي. ولا بغيت نقلب نقول مثلا بي ا كتساوي المتجهه دي سي بكل بساطه، وهنا نقول المتجهه سي ا كتساوي المتجهه دي بي. لاحظوا سي ا هاد دي بي، شوفوا المنحى من الاسفل الى الاعلى، من الاسفل الى الاعلى. بي ا من اليمين الى اليسار، دي سي من اليمين الى اليسار. هاد الطريقه باش كتخدموا. واش مفهوم؟ طريقه انشاء صوره نقطه بازاحه. جيد. Propriété d'une translation. خصائص إزاحة. Une translation conserve الإزاحة تحافظ les longueurs ou les distances، يعني أطوال الأضلاع أو المسافات. يعني واحد الإزاحة، عندنا واحد الإزاحة معينة كتحافظ. الإزاحة تحافظ على المسافات وعلى الاستقامية وعلى الزوايا وعلى المساحات. غادي نشوفوا فيما يلي الفقرات التالية، غنشوفوا هادشي كامل، المسافات والاستقامية والزوايا والمساحات.
image d'un segment par une translation. صورة قطعة بإزاحة. بغينا نرسمو أو ننشئو صورة قطعة بإزاحة. عندنا construire imprime l'image de M par la translation qui transforme A en B. عندنا واحد لا ترانسلاسيون دائما في اي تمرين. اولا نشوفوا هذيك لا ترانسلاسيون كيقول لك اغلبيه كيقول لك لا ترانسلاسيون تي مثلا كي ترانسفورم. عرفنا هذيك لا ترانسلاسيون تي باش عرفناها il transforme A en B. A en B يعني لو فيكتور AB. بداو ب A de A en B. إذن la translation de vecteur نقدروا نترجموها نقولوا هكذا la translation de vecteur AB بكل بساطة. إذا المتجهة AB هي la translation ديالنا. واخا قال لك construire imprime l'image de M. إذا imprime غتكون une image. ها M بغينا imprime. قلنا مني كنبغيو نرسمو صورة نقطة، النقطة الأخرى ملي غنبغيو نرسموها خص تكون تساوي المسافة ديال هذيك المتجهة. حنا ديال الإزاحة المتجهة ديال الإزاحة شنو هي؟ AB. إذا المسافة هي AB. حنا بغينا نرسمو الصورة ديال M اللي هي M بريم. إذا بغينا M بريم. إذا خصني ندير M بريم كتساوي ليا المسافة AB بكل بساطة. إذا خص تكون متساويين، ولكن ماشي غيكونوا متساويين وصافي. خص عاوتاني المستقيم AB كيوازي لينا المستقيم M بريم ويكون عندنا نفس المنحى. بمعنى AB المنحى ديال AB دو لا غوش فيغ لا دروات يعني دو A فيغ B. بغيت نرسم انا النقطة M بريم. M راه كاينة هنايا. إذا M بريم خص حتى هي تكون على اليمين ديال M باش يكون عندهم AB لي فيكتور AB et M بريم لو ميم سونس. إذا هذيك M بريم غادي نرسم بحال غادي نرسم مستقيم يمر باسون باغ M باراليل à la droite AB يعني AB et M بريم، وناخذ المسافة AB كتساوي لنا مثلا المسافة M بريم مثلا غتكون هنايا بكل بساطة. إذا M بريم المسافة هي هذه، ويكون عندنا التوازي ليسونسيال أن M بريم كيوازي AB والمسافة AB كتساوي M بريم ويكون عندهم لو ميم سونس. إذا فوالا M بريم l'image du point M par la translation qui transforme A en B. دابا غادي نرسمو غادي ننشئو النقطة N بريم l'image de N par la translation qui transforme A en B. يعني N بريم صورة النقطة N. اش غادي ناخد؟ غادي نرسم مستقيم يمر من N يوازي المستقيم AB وناخد المسافة AB كتساوي المسافة N بريم. هاد المسافة AB كتساوي N بريم والنقطة غتكون هي هذه. ونرسم أنا وغادي ننشأ وحدد النقطة N بريم. لاحظوا جيدا. إذا حنا بغينا ليماج دو سيغمون. اش من سيغمون؟ راه بغينا لو سيغمون MN. شنو هي ليماج دو سيغمون MN؟ واش ممكن تجاوبوني في التعليق؟ Quelle est l'image du segment MN par la translation qui transforme A en B? Bravo! L'image du segment MN par la translation qui transforme A en B, ça veut dire la translation du vecteur AB, est bien le segment N'. دائما الصورة ديال M par la translation T c'est N'. الصورة ديال N par la translation T c'est N'. حنا هاد لا ترانسلاسيون سميناها T qui transforme A en B. إذا هذا MN عاطي لينا N'. إذا l'image du segment MN est le segment N'. علاش؟ لأن N'. كيوازي لينا MN. جيد. المسافة N'. هي نفس المسافة MN. إذا صورة قطعة هي قطعة. إذا l'image du segment MN par la translation du vecteur AB ou la translation qui transforme A en B et le segment M'. parallèle الموازي
وعندهم نفس المسافة. نمروا الفقرة التالية. image d'une demi-droite par une translation. صورة نصف مستقيم بإزاحة. l'image d'une demi-droite MN par une demi-droite دائما كنبداو مثلا من النقطة الأولى بغينا نديرو مثلا واحد لا دغوات مثلا demi-droite AB. demi-droite AB في الأول كنديرو ان كروشي كنكتبو AB ولكن في التالي كنديرو قوس. هنا درنا MN غنبداو ب M غنديرو ان كروشي في الاول ان ولكن غنديرو قوس، يعني هذا المستقيم غير منتهي ولكن من هنا محدود. اذا بغينا نرسمو l'image de la demi-droite MN par la translation qui transforme A en B. A en B ça veut dire deux vecteurs AB. اش غندير؟ غنشوف هذاك المستقيم، نشوف النقاط اللي كينتميو لهذاك المستقيم النصف المستقيم معذرة ونرسم ليهم الصور. انا النصف مستقيم محتاج غير جوج النقاط. اش غندير؟ غنرسم جو في كونستروير ليماج دو بوين ام بار لا ترانسلاسيون دو فيكتور ا بي اي جو في اوسي كونستروير ليماج دو بوين ان بار لا ترانسلاسيون دو فيكتور ا بي. ومن بعد غادي نلقى انا الصور ديال النقط ام و ان بالازاحه ا بي. اذا مثلا حنا ام بريم و ان بريم، اذا غادي يكون الازاحه هو مستقيم وغالبا غيكون مستقيم يوازي المستقيم ام ان. اذا جو في تراسي دابور l'image du point M par la translation AB. Cela veut dire que je vais tracer une droite passant par M parallèle à la droite AB. Je vais prendre la longueur AB égale la longueur M'. يعني غادي ناخذ المسافه AB كتساوي لنا المسافه M'. هذه هي النقطه M' بحيث AB M' est un parallélogramme. جيد. Maintenant, je vais construire l'image du point N par la translation de vecteur AB ou la translation qui transforme A en B. بمعنى غادي نرسم مستقيم يمر من M يوازي المستقيم AB وغادي ناخذ نفس المسافة AB كتساوي المسافة N'. النقطة N' هي هذه. إذا فوالا صورة النقطة M بالإزاحة ذات المتجهة AB هي M' لأن AB كتساوي M'. صورة النقطة N بالإزاحة ذات المتجهة AB هي النقطة N' لأن AB كتساوي N'. عندنا التوازي وعندهم نفس المنحى. إذا شنو هي الصورة ديال المستقيم نصف المستقيم MN معذرة هو نصف المستقيم M'. إذا l'image d'une demi-droite MN par une translation qui transforme A en B est une demi-droite M'. parallèle à MN يعني هاد M'. نصف المستقيم يوازي نصف المستقيم MN tel que M' بحيث M' est l'image de M الصورة ديال النقطة M par هذيك لا ترانسلاسيون. باش خدامين حنا خدامين في لا ترانسلاسيون دو فيكتور AB et N' est l'image de N. image d'une droite par une translation. دابا غنديرو صورة مستقيم بإزاحة. صورة مستقيم بإزاحة غنشوفو هذاك المستقيم غناخدو حنا منو جوج النقاط، محتاجين غير جوج النقاط باش نرسمو الصورة ديالو. حنا خدامين لا ترانسلاسيون كي ترانسفورم A en B ça veut dire la translation de vecteur AB. غادي ناخدو جوج النقاط عندنا MN. غادي نرسمو صورة النقطة M مثلا نسميو ليها M'. وصورة النقطة N اللي هي N'. بمعنى غادي نرسمو النقطة M غادي نرسمو مستقيم يمر من M يوازي المستقيم AB. النقطة هي هذه غادي تكون هنايا حيث هذه المسافة من هنا حتى لهنا كتساوي AB. خاصنا ناخدو نفس المسافة. إذا M'. هذه هي النقطة M'. عاوتاني on va construire l'image du point N par la translation qui transforme A en B ça veut dire le point N'. N' est l'image du point N par la translation de vecteur AB. إذا النقطة N' هي هذه. الصورة ديال M بالإزاحة AB هي M'. الصورة ديال N بالإزاحة ذات المتجهة AB هي N'. إذا صورة المستقيم AB قلنا في التعريف إلى ضغوات MN parallèle à M يعني هي هو المستقيم M'. الموازي للمستقيم MN. إذا صورة مستقيم بإزاحة هو مستقيم يوازي ذلك المستقيم. إذا voilà comment construire l'image d'une droite par une translation. أو في شكل ما يقول لك مثلا
ديتيرميني ليماج مثلا دو لا دروات ام ان. عندك واحد الشكل، الا قال لك مثلا ديتيرمين ليماج مثلا او اف دو لا دروات او اف، مثلا في واحد ليكزيرسيس ديتيرميني ليماج دو لا دروات او اف باغ لا ترانسلاسيون تي مثلا دو فيكتور مثلا ا بي. اش غدير؟ غتشوف ليماج دو بوين او شحال، مثلا ليماج دو او باغ هذيك لا ترانسلاسيون بهذيك الازاحه مثلا ام مثلا، ونشوف ليماج مثلا ديال لو دوزيام بوين اللي هو اف مثلا هو ان. غنقول ليماج دو لا دروات او اف الى دروات ام ان باغ لا ترانسلاسيون هذيك اللي عطاو لينا تي مثلا دو فيكتور ا بي ولا شي فيكتور اخر ماشي مشكل. ايماج دان تريونغل باغ اون ترانسلاسيون، صورة مثلث بإزاحة. دابا غادي ننشئو الصورة ديال المثلث او اف جي بالإزاحة ذات المتجهة ا بي. Cela veut dire on va construire l'image du triangle EFG par la translation qui transforme A en B ou la translation de vecteur AB. L'image d'un triangle par une translation est un triangle qui, lui, est superposable de même dimension. بمعنى صورة مثلث بإزاحة هو مثلث سوبربوزابل يعني متطابق، يعني عنده نفس لي ديمونسيون باللغه العربيه الابعاد او الاطوال. كنقصدوا هنايا الابعاد ديال المثلث. هما الابعاد ديال المثلث هما الاطوال هما الاضلاع، يعني او اف جي او جي. اذا اش غادي نديرو؟ حنا المثلث شنو عنده؟ شحال ديال الرؤوس عنده؟ لي سومي عنده 3، يعني 3 النقاط، عندنا او عندنا اف عندنا جي. اش غنديرو؟ on va construire d'abord l'image du point E par la translation du vecteur AB. Ensuite, on va construire l'image du point F par la translation du vecteur AB. Ensuite, on va construire l'image du point G par la translation du vecteur AB. إذا غنرسمو صورة النقطة E بالإزاحة ذات المتجهة AB. إذا نرسمو مستقيم يمر من النقطة E يوازي المستقيم AB، وغناخد المسافة AB كتساوي هاد المسافة. حنا نقول مثلا الصورة ديال هاد النقطة E هي مثلا E prime. جيد. Ensuite, je vais construire l'image du point F par la translation du vecteur AB. غنسى هذيك l'image نسمي ليها النقطة F'. يعني f' égale AB et la droite AB est parallèle à la droite f' et les deux vecteurs AB et f' ont le même sens. نفس المنحى، خص يكون عندنا التوازي، نفس المنحى ونفس المسافة. النقطة f' هي هذه. Maintenant, je vais construire l'image du point G par la translation du vecteur AB. Je vais tracer une droite passant par le point G parallèle à la droite AB, telle que la distance AB égale la distance GG'. إذن لو بوين جي بريم هو هذا. وفي التالي اش غادي ندير؟ انا بغيت ليماج دي تريونغل. ليماج دي تريونغل هو تريونغل، يعني صورة مثلث هو مثلث. غادي نربط هادوك الصور اللي لقيت او بريم اف بريم جي بريم وليي لي بوين. لاحظوا جيد المثلث بالازرق شنو هو؟ هو صورة يعني اف بريم جي بريم اي ليماج du triangle EFG par la translation de vecteur AB. يعني غنقول الا قال لك مثلا في تمرين حدد صورة المثلث EFG بالإزاحة ذات المتجهة AB، لقيتي المثلث EFG هكذا بكل بساطة. بدا ليا بالنقطة الأولى، شوف ليا ليماج دو او باغ مثلا حنا هذيك لا ترانسلاسيون هذه نسميو ليها باغ ترانسلاسيون تي كي ترانسفورم A en B باغ تي. غنشوف ليماج دو او بريم. عاوتاني ليماج دوز ليا الدوزيام بوين اف باغ تي شنو هو اف بريم. ليماج عاوتاني ديال جي باغ لا ترانسلاسيون اس جي بريم. هذا مثلث، النقط ديال المثلث او اف جي. اذا الصورة ديال المثلث هو هذا المثلث او اف بريم جي بريم بكل بساطة. image d'un cercle par une translation. L'image d'un cercle par une translation. L'image d'un cercle يعني صورة دائرة بإزاحة. L'image d'un cercle par une translation est un cercle de même rayon et dont les centres sont imagés par la translation. O' et l'image de O. بمعنى صورة دائرة بإزاحة هي نفس الدائرة، ماشي نفس الدائرة، هي دائرة عندها نفس الشعاع، ولكن المركز ديال الدائرة كيكون هو ليماج ديال المركز الاخر. بمعنى غنديرو ناخذ مثلا حنا لا ترانسلاسيون كي ترانسفورم ا ان بي، ناخذ واحد النقطه او نرسمو حنا واحد الدائره مثلا
مركزها النقطة او. هاد الدائرة مثلا عندنا سي ايت ان سيركل دو سونتر او. جيد. وناخذ واحد النقطة مثلا ام كتنتمي لهاد الدائرة، بمعنى الدائرة سي لو سيركل سي دو سونتر او باس بار لو بوين ام. الدائرة سي ذات المركز او تمر من النقطة ام. بغينا حنا ننشئو صورة الدائرة سي اللي هي مثلا الدائرة سي بريم بالإزاحة ذات المتجهة AB. Cela veut dire on veut construire l'image du cercle C par la translation qui transforme A en B. Cela veut dire de vecteur AB، يعني الإزاحة ذات المتجهة AB. اش غادي نديرو حنا باش معروف الدائرة؟ معروف لو سونتر يعني المركز ديال الدائرة والشعاع. حدا الشعاع شنو هو الشعاع ديال لو غايون ديال هاد الدائرة؟ هي هاد المسافة او ام. جيد. إذا بمعنى حنا بحال غادي نرسمو صورة قطعة. إذا او ام هي قطعة كتعتبر قطعة، او هي المركز، ام نقطة كتنتمي للدائرة. اش غندير انا؟ غادي نرسم صورة القطعة او ام، او غنبدا الاول ننشئ الصورة ديال النقطة او اللي هي مركز الدائرة، وعاوتاني ننشئ صورة النقطة ام اللي كتنتمي لهاد الدائرة. إذا فوالا جو كومونس بار كونستروير ليماج دو بوين او par le vecteur AB, ensuite l'image du point M par le vecteur AB. إذا غادي نرسم واحد المستقيم يمر من النقطة O يوازي المستقيم AB. ناخذ المسافة AB هي هذه المسافة، وهذه النقطة مثلا نسمي ليها مثلا O'. جيد. إذا O' إيكال لو فيكتور AB. إذا الصورة ديال النقطة O هي النقطة O'. O' est l'image du point O par la translation qui transforme A en B. Ensuite, je vais construire l'image du point M par la translation du vecteur AB. إذا غادي نرسم مستقيم يمر من النقطة M يوازي المستقيم AB، ناخذ المسافة AB كتساوي المسافة مثلا M'. الصورة ديال M هي M'. إذا بكل بساطة هذه هي النقطة M'. إذا انشأنا صورة مركز الدائرة سي اللي هي النقطة او بريم. إذا او بريم est l'image de O par la translation de vecteur AB. إذا الصورة ديال او هي النقطة او بريم. الصورة ديال النقطة ام بالإزاحة ذات المتجهة AB هي النقطة ام بريم. إذا صورة الدائرة سي هي الدائرة التي مركزها او بريم وشعاعها او بريم ام بريم، لأن المسافة او بريم ام بريم كتساوي المسافة او ام. راه او ام هو لو غايون دو سيركل سي، او بريم ام بريم غيكون لو غايون ديال لو سيركل سي بريم. إذا نرسمو الدائرة ديالنا التي مركزها او بريم وتمر من النقطة ام بريم وكنسميو ليها لو سيركل سي بريم. كما تلاحظون أن الإزاحة تحافظ على المسافة. عندنا او ام كتساوي او بريم ام بريم وكتحافظ أوسي على المساحة. الدائرة سي بريم هي كتشبه نيشان 100% الدائرة سي. إذا باش ننشئو صورة دائرة غننشئو صورة مركز الدائرة ونشوفو مثلا عندنا شي نقطة كتنتمي لهذيك الدائرة، ننشئو الصورة ديالها باغ لا ترانسلاسيون اللي تعطات لينا، ومن بعد نرسمو الدائرة. أو عطاو لينا لو غايو مثلا قالوا لينا سي دو سونتر او اي دو غايو مثلا 3 سنتيمتر. انا غادي ننشئ النقطة او بريم اللي هي الصورة ديال او، ونسويت نرسم الدائرة اللي لو غايون ديالها 3 سنتيمتر الى تعطى ليا في التمرين.